نقصي. ألو. نقصي التلفزيون تعيشي. الو، مساء الخير. مساء النور. راني بعدت عليه. OK. وش راكي ساهو؟ لاباس الحمد لله، واش راكي اختي؟ لاباس الحمد لله. صحة رمضانك. الله يسلمك، صحة فطورك. الله يسلمك. ساهو، انا باش نقول لك حاجة برك. عيط حبيت نشارك، ماشي parce que نحبك انتيا. قلت عليك انا اختي، مالكي تهضري هكا؟ انا في راني رمضان. نقول لك برك باش تعرفي. بداو يخرجوا لي يقرون اختي، صح والله كدا تمقلبي بينا دوكا. ما فهمتش، راكي تاكلي في chewing-gum ولا الله هذه بليغة ولا ما فهمتش راكي دايرة؟ راني ناكل في chewing-gum. اختي كاع عندنا chewing-gum، صبري دقيقة. تي اللي قلي يهضر معاك ب la façon تاعك تي ماشي. واش معناتها هادي ب la façon تاعي؟ شابه عجبتني، راكي حابة تلعبي. عجباتك؟ واش خير؟ مزية. واش راكي باغية؟ لاباس، واش راكي انتي؟ مانيش بخير. علاش؟ هكا. بالك نرجعوك بخير، بالك نطلعوا لك ال moral. جاوبي صح بالك، وبالك تقولي لي عاونيني يا. ما كان له تعاونيني، ما نسحقش كاع. اقسم جيبوها لي، جيبوها. ما جيبوها لي. نسحقش انايا. جيبوها لي. مالك اختي، les unités عندك بزيادة. Sorry متتبعينا، انقطعت المكالمة.